الكاظمية زهور، ايش راح نسمع؟ غريبة من بعد عينك يا يمه، محتار بزماني، ياهو اللي يرحمني بحالي يا يمه، لو دهري رماني. حاجيني يا يمه، فهميني يا يمه، غريبة من بعد عينك يا يمه، يمه محتار بزماني، قلبي لو فرح انتي فرحتي قبلي يا حبيبه، وتفرح الروح لا يمي قعدتي، جيتك يا حبيبه. حاجيني ما اقدر اكمل، دموعك عزيزه حبيبي. لا يعني هاي الاغنية تذكرني بقعده بيتنا وام الله يرحمها. الله يرحمها، بركة بيك، بركة بيك. الله يخلي لك زوجتك واولادك بدون عينك وتفرح بيهم يا ربي. احنا اسفين يعني ضد انه نجيب ضيف نبكي، بس انت بكيت وحدك. الله يرحم اهلك، الله يرحمهم. احنا العراقيين يعني بامانه احكي لك، هسه انا احكي وجسمي كله يرجف. احنا العراقيين حساسين، وخصوصا موضوع الاهل والام. الام.